ايه ايه هنيونا نضرب شي واحد وانتم امراض صاحبي، شو دايرين؟ الله كنتو صحاح، اش غادي ديروا فينا؟ الشريفة الشريفه، وفين غادي نقدمها؟ فين غادي نقدمها؟ شي تشرب مع الناس. لا وليدي لا لا، ما تقولش هكاك، ما كنديروش التبرزيط، حنا شادين النوبه. الله يرضي عليك، والله يرضي عليك وليدي، راني ما كنشوفش مزيان، داكشي علاش ما شفتكش، دخلت ودرمت. ودخلني دروك على الطبيبه، راه دايرة معايا، بغات تقرا معايا شي تحاليل. هذا مصيبه. أوه. الو الحاج، واه بخير الحمد، ça va الحمد لله. واه هضرنا الحاج، هضرنا، قلنا لك يخلصوني نخلصوك، صافي راه هضرنا، راه شهرين ما تخلصناش، وراك عارف ديك الامانة اللي كيعطيونا ما قدانيش بميمي. الله يهديك الحاج، الله كنعطيك الرخص، ما عرفتش شنو غادي نهربوا لك، راه كنعطيك 24 كنبقى لي والو انا يا الحاج. المحكمة سير ليها، ما تصدعنيش انايا، الله حبك لما خليني نخدم، الله يساعدك، عندي خدمة في البيرو راني مشغول. لازم صاحبي ونعطيو حنا الكرا ونبقاو ميمي ولا حنا نطيرو، لان والله ما كيقدروك بالله. شوف عافا وليدي، الله يرضي عليك، راه عاطيني هنا النمرة سابقيني 199، وانا عاطيني النمرة هنا ديال 200. كي غادي انت غادي تجينا وليدي النوبه، الله يرضي عليك، لا ما دخلني لعند الطبيبة راني مريضه ومسكونه. هاكا وليدي الله يرضي عليك، انا نعطيك التحاليل، ها هما شوفهم ليا الله يرضي عليك. ها انا ولدي نشوف لك دوك التحاليل، لا عشان نقول لك الحاجة، فيتامين دي ناقص، فيتامين سي ما كاينش، ناري وراه عندك 36 غرام ديال السكر، كيفين جايبه فين كنتيا بحال في ال salaire. اويلي على 36 غرام، وانا كنقول مالي هاد الايامات كنعطس غا قوالب ديال السكر من نيفي. ويلي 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 عليها عليها هاد الايامات النحل غا تابعني، قول راه في الحلاوة كترس فيا. ربي لا وليدي لما دخلني عند الطبيبة راه كنحس بدواسه، الدوخه الدوخه الدوخه. يلا اللي ما عندوش النمرة، اللي ما شادش النوبة يقلب علينا من هنا يا خو، حنا secteur سيروا شي بلاصة اخرى. العموم اش كدير يا صاحبي؟ حيد داكشي مني. او وشاري ليا التو فمك قاصح العموم تا نتايا. قول لي مالك شنو ياك لاباس؟ بغيت نشوف الطبيبة حيت كيجيني الطيكوك بزاف وكنفقد الوضوء، ما كنبقاش نصلي. بغيتها تعرف ليا la fuite منين باش ما نبقاش نصلي. ها هو مشى الوضوء. خويا عتق عتق، راني وكحت، عتق. الله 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 الله، مالك اخويا على هاد الحالة؟ ما والو اخويا، واحد سوء تفاهم بيني وبين DFC، ما تخالفنا قلت والو، ما كاين غير لوفي لوبي لوفي لوبي. وشنو درتي ليهم صاحبي؟ خويا ما درت لهم شي حاجة، قلت لهم غير اتساع في الخاطر. شوف هاد الحالة هادي، رجاء الله. انت دابا راه خصك تخير. وانت اخويا الا كنتي غادي توقف معايا الله يرحم لك الوالدين، الا كانوا غيخيطوا ليا ديروا ليا شي خياطة تكون فاسيه، ها فيها الرنده. ولكن والله بربي لا بقات فيك اخي عبد الرحمن. ما كاين اخويا طبيب لا والو، ندير لخويا واحد الخياطة ديال الموضة، ها وندير لك معاها البرشمان.